لبنان 3 مؤسسات بيّنت اسم سنابل النور وساراج بيك إنها مؤسسة أسست بجهود النساء. وما هي صفات للمرأة تجعلها أكثر ربحاً في مجال التمكن العملي؟ ومنها التحلي بالشريعة الإسلامية، أي الصفات القائدية هي الحكمة والشجاعة والإنسانية والعدل والإحسان كغزو الغيث والعفو والتواضع والترفع عن صغائر الأمور وقدوة حسنة ومثابرة، والمرأة تتقاضى أقل من الرجل. ثم إنها بينت توصيات أي الحكومة السياسية تجعل مثل هذه الأمور والمؤسسات سهلة من خلال التدريب والتثقيف وبمساعدتهم بالخيرات. جزاكم الله خير. Thank you, Rehanna. The economic empowerment of women sets a direct path for gender equality. Safe work environment and employment opportunities are very, very important in this regard. Now I'd like to request Dr. Afaf Ahmad Muhammad Ahmad Hussain, Secretary General, International Muslim Women Union, to share her views on economic empowerment of women. Please, Dr. Afaf.